السلام عليكم ورحمة الله البنات، كنتمنى تكونوا بخير وتكونوا في افضل الاحوال. ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم واحد الكيكة ديال التفاح بنكهة ديال الحامض، كتجي مذاقها رائع وغزال. كنتمنى انكم تجربوها. وبالنسبة كنعاود نشكر الناس اللي متابعيني من الاول وتنرحب بالناس الجداد اللي اول مره كيشوفوا القناه. فما تنساوش انكم تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات. وبالنسبه للوصفه ديال اليوم البنات فغادي نحتاجوا ليها 4 ديال البيضات بحرارة المطبخ. غادي نحتاجوا الكاس مع مرش ديال الزيت، هانتوما كتشوفوا راه ما عمرش بزاف، كاس ديال سنيده، كاس ديال الياغورت او بامكانكم انكم تستعملوا الحليب او اي حاجه متوفره عندكم. عندي ايضا قشره ديال الحامضه محكوكه، وعندي ربع كاس ديال عصير الحامض. غادي نحتاج ايضا 2 اكياس من الفانيلا، وكيسان من خميره الحلويات، و3 ديال الكيسان ديال الدقيق. بطبيعه الحال الدقيق الممتاز عبرته بكاس ديال دانون. فبسم الله على بركه الله. غادي ناخذوا البنات شي اناء فاش غادي نخلطوا. غنديروا 4 ديال البيضات، وغنديروا عليهم كاس ديال السكر وواحد الساشي ديال الفانيلا. من بعد غادي نخلطوا الكل بالضرب الكهربائي باش نحصلوا على احسن نحصلوا على القوام اللي هو مائل للبياض. غادي نخلطوا مزيان البنات حتى نحصلوا على واحد القوام اللي كيبان بدا كيبيض بحال هذا الشكل. من بعد كنضيفوا ليه الكأس ديال الزيت وكنخلطوا. كنحاولوا نديروا الزيت ونخلط باش يتخلطوا لي المكونات كاملين. من بعد البنات كنوليو نضيفوا الكأس من الياغورت، كنضيفوه حتى هو وكنعاودوا نخلطوا غير باش يتخلطوا لنا المكونات كاملين، عاد باش نضيفوا الدقيق. اذا البنات في هذه المرحله فاش غنضيفوا الدقيق غادي نستعملوا فقط الضرب اليدوي. غادي ناخذوا الدقيق ديالنا كنديروه فعود في الصفايه، واخا تكونوا غربلتوه قبل هكذا باش تجيكم الكيكه ديالكم هوائيه واسفنجيه. كنضيفوا 2 اكياس من خميره الحلويات على الدقيق، وكنخلطوا الكيكه البنات حتى نحصلوا على قوام متماسك يكون. البنات هاد الكيكه كتجي شويه شاده في راسها، يعني ما تكثروش الدقيق باش ما تجيكمش مدقسه، وما ترخفوهاش باش تجيكم عاوتاني يدخل لكم فيها التفاح لداخل. كتضيفوا البنات الدقيق عندكم ميزانكم هانتوما، وانتوما كتخلطوا نتوما كتشوفوا واش القوام هو هذاك. المهم هاد الكيكه البنات راه كتجي شويه، خاصها تكون شويه عاقده، تكون شويه شاده في راسها، بحيث الى درتي رسمتي اي شكل من الفوق او درتي رسمتي هكذا ثمانية تجيك مبينه فوق الكيكه. حيتاش ما تخافوش البنات، حيتاش راه من بعد واش غادي نضيفوا الحامض غتولي غتخفف لنا من بعد. المهم البنات راه السر ديال هاد الكيكه باش ما يجيكمش تفاح هابط على داخل وسط الكيك هو انها القوام ديال الكيك كيجي شويه شاد في راسو. المهم غادي نكملوا الدقيق ديالنا حتى كنحصلوا على القوام المناسب. المهم البنات غادي نكملوا بهذا الشكل حتى نكملوا الكميه ديال الدقيق اللي عندنا كامله. هانتوما كما كتشوفوا راه انا كندير كنتيستي بهذيك الطريقه، كنرسم 8.
بعد ما درت الكميه ديال الدقيق ديالي كامله، فانا هنايا كنضيف الحامض، قشره حامضه محكوكه، وكنضيف لها العصير ديال الحامض، وكنخلط كل شيء. البنات الحامض كنخليوه في اخر مرحله كما كتشوفوا رائم، فكندير الحامض فالخليطه ديالي كيخفف ليا واحد شويه. المهم كيجي هذا هو القوام ديالو البنات. من بعد في شي اناء اللي غادي يدخل الفران، هكا صينيه غتدخل الفران، فانا ديجا دهنتها بالزبده، كنكب فيها الخليط ديالي ديال الكيك. وعاد من بعد البنات كناخذ التفاح اللي ديجا قطعناه، كنحاول البنات نقطعوا التفاح يكون رقيق باش ما يجيش ثقيل على الكيكه ويهبط لنا بزاف. المهم بعد ما قطعنا التفاح فحنايا كنكبوا عليه شويه ديال الحامض باش ما يكحلش، وكندوزو نستفوه بهذه الطريقه في الصينيه ديالي اللي غادي تدخل ليا الفران فوق الكيك. المهم كنكملوا على هذا الشكل حتى كنساليو من الكميه ديال التفاح كامله. ممكن البنات انكم تاكلوا ديروا التفاح بالطريقه اللي بغيتو. المهم انا درت على شكل ورده بحال هكا. المهم نتوما بامكانكم انكم ديروه على اي شكل، فقط اقتراح. من بعد البنات ما استفنا الشرائح ديال التفاح ديالنا كامل، فهنايا هذيك الفانيلا اللي ديجا خليت هي اللي كندردرها من الفوق ديال التفاح باش يتعسل ليا الفرن وياخذ ليا واحد اللون اللي هو ذهبي ويجي زوين في المنظر. من بعد البنات كندخلوا على الفران، ما يكونش سخون بزاف، على درجه حراره 180 درجه بالنسبه للفرن الكهربائي، و مشعول غير من تحت. وبالنسبه للفرن ديال الغاز فما كان تكون درجه الحراره مهيله بزاف ومشعوله ايضا غير من تحت. اذا البنات بعد ما طابت الكيكه ديالنا فكيجي هذا هو الشكل ديالها النهائي. كما كتشوفوا راه كتجي محمره والتفاح كيجي معسل، مذاقها رائع جدا، كتجي فيه واحد المذاق ديال الحامض كيعطيها واحد لوغو زوين بزاف. كنتمنى انكم تجربوها، وإلا جربتوها تخليو لي التعليق ديالكم في لي كومونتير. كنشكركم البنات على الدعم المتواصل ديالكم ليا وعلى لي كومونتير ديالكم اللي كيحفزوني ويشجعوني انني نزيد اكثر. ما تنسونيش من لي لايك ولي كومونتير، وإلا عجبتكم الوصفه انكم تبارطاجيوها مع اصحابكم وحبابكم. المهم دابا راني غادي نقطع معكم باش تشوفوا كيفاش كتجي الكيكه من الداخل. فكما كتشوفوا كتجي بهذا الشكل. نهزها لكم تشوفوها البنات، راه كتجي فريمون مذاقها رائع. كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير كيفاش جاتكم. فانا الان غادي نحاول انني نقطع منها شويه ندوقها كيفاش جات. راه فريمون كتجي رائعه في المذاق. كنتمنى انها تعجبكم وكل اقتراح ديالي ديال اليوم نال رضاكم. الى اللقاء، الى فيديوهات قادمه مع وصفات اخرى باذن الله.